السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. bon اليوم راني جبت لكم وصفه top ولا اروع تاع صابلي، تعتمدوها، كتبوها في ورقة وخلوها، جربوها، خذوها جميع وصفاتكم وديروا بها جميع الانواع تاعكم تاع الصابلي. خذوا هذه الوصفة وتقدروا تخدموا بها حتى مشاريع، راهي رايحة تخرج لكم كمية ما شاء الله تبارك الرحمن. نروحوا هنا، انا غادي ندير ب 500 غرام. هنا في 500 غرام تاع زبدة كيما كانت اللي متعودين تخدموا بها، que ce soit لابيل ولا ماني ولا سول ولا كيما تبغوا نتوما، ما تقيدوش بنفس الدهان اللي انا راني حطاته. هنا راني غادي نخدم في رطل في 500 غرام اللي هو رطل تاع دهان. انا راح ندير 200 غرام تاع مايزينا، 200 غرام تاع sucre glace. اللي ماشي عندهاش الميزان، اللي هما هكا زوج كيسان تاع مايزينا معمرين وجوج كيسان تاع sucre glace ناقص منهم صباع، زوج حبات بيض، مغرف تاع la vanille ورشه تاع ملح وكاس تاع زيت. نديرو toujours هذوك القطرات تاع عطر الزبده، انا toujours نديرها في الزيت باش تروح لنا هذيك الريحة تاع الزيت. هذا مكان. بغيتو تخدموها بنص رطل، c'est-à-dire ب 250 غرام تاع دهان، شنديرو؟ نديرو 250 غرام تاع دهان، 100 غرام مايزينا، 100 غرام sucre glace، نص كاس زيت، حبه بيض. صاي البنات، اللي بغى بالغرام: 250 دهان، 100 غرام مايزينا، 100 غرام sucre glace ونص كاس، هنا يجي واحد 50 هكا ملي تاع زيت. بغيتي بالكاس كيما راكي تشوفي: كاس مايزينا، كاس نقصي منه قد صبع السكر ناعم، نص كاس زيت، حبه بيض. هذه في النص رطل تاع دهان، شوية تاع la vanille، رشه تاع ملح، عطر الزبدة الا عندك ديري، الا ما عندكش ما ديريش، ماشي ضروري، هو juste يقلع ديك الريحة تاع الزيت. وتلمي، تضربي هاد المكونات كاع وتلمي après بالفرينه. الفرينة هنا في 500 غرام غادي تروح لك يا كيلو فرينه وشوية تاع مغارف، 3 مغارف ولا 4، يا ناقص 3 مغارف ولا 4، واحد 900، ما بين 900 كيلو، كيلو وربع مغارف ولا 5 من الفوق. ça dépend على حساب الحبة تاع البيض الا كبيرة ولا صغيره، على حساب ما تحساش. انا ما نعطيكمش النيشان باللي كيلو، بالك ديري كيلو تجيك شوية ناشفة، تكوني منقصه منها، لازم تنقصي منها 4 مغارف ولا 3. نقول لك ديري كيلو تجيك شوية جاريه، اللي تزيدي لها 4 مغارف ولا سما غادي تقعد هنايا. كل واحد وعلى حساب النوعية تاع الفرينة تاعه اللي تشرب، على حساب الحجم تاع البيضة تاعه. تحكمي هنايا récipient، باسينه، قصعه، كيما تبغي، وتبدي ديري في la méthode تاعك. كيما قلت لكم، المكونات كاع راني قلتهم لكم وعاودت بادق التفاصيل، بالكيسان، بالغرام، بكل شيء. سمحوا لي البنات راني نطول عليكم، راني عارفه راني مقصرة معكم، والله لي ظروف كما قال لك الواحد، اكيد كاع راكم عايشينها، وراني عارفه ماشي سبب مقنع، بصح الله غالب، والله كل واحد وظروفه. مع زيادة عن الفيديو راني نحطها ما راهش يطلع حتى لتم، c'est-à-dire راه كاين كيما حنا نقولوا ال moral يطيح، ما كاينش التفاعل. نتمنى ان شاء الله كل وحده راهي تشوف الفيديو ديرنا partage، دير partage في كل مواقع التواصل الاجتماعي، تبارطاجي للصحاب، للاحباب، للعائله، هكا باش تعمل فايده للجميع والقناة تاعنا تطلع كامل. انا هنا juste راني ندير بيدي، اللي بغى ما يديرش بيده يدير بال batteur، ديري بال batteur. كي توصلي للفرينه حبسي ال batteur ودخلي الفرينة بيدك، هذه هي. نروحوا للزيت. كما كنتم تشوفوا درت فيه قطرات تاع الزيت تاع العطر الزبدة، وتوحي فيه تدريجيا حتى تدخليه لدرجة ما يوليش يبان ولا كي دايرة الزيت، genre تولي عندك كيما une crème هكا. من بعد تزيدي المايزينا ومن بعد الفرينه، ساهله مهله. كيما قلت لكم البنات، وحده خمارة ما قلتلكمش، ولا في الفاره ولا levure chimique، هذيك toujours نديروها مع الفرينة، ما نديروهاش مع السوائل باش تعطينا المفعول تاعها. كيما قلت لكم ما كاين التفاعل وكاع، c'est pour ça شوية راني فنيانه مانيش نحط les vidéos. des fois والله العظيم غيكونوا les vidéos واجدين ومصوره وكاع، غير باش ندير المونتاج وكاع، ايام مع داك العيا وداك التعب تاع النهار نقول ايا ندير فيديو، ما راه لا يطلع لي لا والو، علاش نديره؟ اي ساعة شيطان وخلاص. نتمنى ان شاء الله توقفوا معايا وتدعموني البنات، ماشي حاجة كبيرة ولا juste partage، هذا مكان. واللي راه يشوفوا ماشي دايرنا abonné ولا ماشي مشترك يدير لنا abonné ويفعل الجرس بين قوسين باش توصلكم les notifications. الاشتراك شولا هو كيما راكي تفرجي فيا دروك سيداتي الكريمه، اول مرة كي تشوفي ما كي جات لي اشتراك، راه قدامك هذاك الشريط هكا جاي genre مستطيل احمر، هذاك الضغط عليه هذاك هو الاشتراك. من بعد juste حداه يجيك هكا كي la cloche، كي الجرس، هيا تضغطي عليه يخرجوا لك ثلاث احتمالات، ديري انت اللي يجي فيه بين قوسين الفوق. كما حنا نقولوا يجي فيه الودنين من الفوق، هذاك هو جرس الكل باش يولي يوصلك notification بلي حطيت فيديو. هذه هي. نروحو كملنا، بعد اللي كملنا la pâte كما كنتو تشوفوا لميتها عادي ماشي حاجة كبيره. شفتوا الكمية اللي عطاتها لنا، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. Toujours نديروها طرية ما نقصحوهاش باش ما تغبناش في الخدمه. نروحو هنا في la méthode تاع ال plan de travail اللي هي طاولة العمل، que ce soit potager يكون نقي ولا طابله ولا كل واحد والظروف تاعه. اكيد ماشي راح نقول لكم بعد ما تكون نقية وكاع، parce que هذه باينة بلي نقيه. Que ce soit تديري هكا ترشي الفرينة وتحكمي la pâte تاعك هكا وتورقيها، وكاين اللي يخاف الا يدير الفرينة ولا تشرب له ولا ديري بوسه تاع بلاستيك من تحت، بوسه تاع بلاستيك من الفوق، وخلي la pâte في الوسط وورقيها هكا، ما ديريش كاع الفرينة اللي الضمان اكثر كما قال لك الواحد. وليت انا ندير هذيك la méthode بزاف تاع البوسه، ولاو يقولوا لي ماكش ديري الفرينه. علاش؟ راني درت لكم خطره ندير لكم هكا، خطره ندير لكم هكا، هي نفس الطريقه. حكمت هذا ال moule وراني نطبع به البنات، juste sablé عادي ما فيهش كاع كيما حنا نقولوا ما يغبنكش، la finition هي اللي تشد اليد، mais هذا ساهل. من بعد دوك نديرو حبه في حبه، شوية confiture وكملنا معاه. اكيد راكم تفرجوا وتشوفوا هنايا عليتكم اليمنى تحت، اي كان هكا كي تصويره صغيرة كاتبين فيها كوني امراة فاتنة وجذابه مع عطور اربيه. البنات هاد العطور كلها تاع شيرات تاع بنات، وفيها هاد ال rose اللي منا جاية كاع على جهة اليسرى في القنت، هذيك تاع les filles الصغار هكا colis CEM هكا جاية شوية خفيفه. وكاين اللي يبغي ما يبغيش هذيك خفيفه، كاين اللي يقروا في ال CEM ويديروا العطور normal كيما هادوك راكم تشوفوا فيهم روايح. هاد الروايح اللي راهم قدامكم كاع تاع نساء وكاين تاع رجال. شنقول لكم على عطور ارفيه، اللي تشميها تقولي وخري من بعيد، اللي تشميها تنسك في الاخرى. هاد العطور راهم متوفرين ومعنا في ارفيه، واللي بغاهم للبيع مرحبا نبيع لكم، ما كاش كاع مشكل. تواصلوا معايا، واللي بغى يدخل معنا لشركة ارفيه ما كاش كاع مشكل، نفهمكم وتواصلوا معايا. في كلا الحالتين مرحبا بكم. ارفيه كما قال لك صحة لينا، فيها بزاف تاع صوالح، فيها بزاف تاع les crèmes، فيها بزاف تاع كيما حنا نقولوا les challenges اللي ديرهم، فيها رحلات، فيها les surprises، فيها الهدايا، فيها ال pourcentage، فيها بزاف. المهم التسجيل c'est gratuit، مجاني، التسجيل مجاني، وتبغي la commande اللي بغيتيها ويوصلها لك شركة التوصيل. Toujours شركة ارفيا تخدم مع شركة التوصيل ياليدين. للتفاصيل اكثر مرحبا بكم معايا. دوك نحط لكم في صندوق الوصف numéro تاع التليفون، parce que بزاف ناس ماهيش تعرف كيش تدخل عندي للانستغرام ولا للفيسبوك. شحال من وحده تدخلي تقولي ما عنديش انستغرام، شحال من وحده تدخل تقولي ما لقيتكش في الفيسبوك، مع العلم هي كاطو الباي، كاطو الباي، حلويات الباي، حلويات الباي، نفس الاسم تاع القناة تاعي تاع اليوتيوب ونفس اللوغو هذاك اللي جاي في القناة منا، نفسه تلقيه في الانستغرام، نفسه تلقيه في الفيسبوك. وزيادة على هاد الصوالح غادي نزيد نحط لكم numéro téléphone، اللي راه مهتم في شركة ارفيا يتواصل معايا في التليفون، مرحبا ما كاش كاع مشكل، نفيدكم بقد اللي نعرف باللي نعرفه. C'est-à-dire هنا بعد اللي طابت الحلوة تاعنا toujours نخلوها تبرد. لصقنا حبه مع حبه بال décogel تاع الفراوله كما راكم تشوفوا، نسوبودروها هكا بال sucre glace من الفوق، نرشو كيما هكا باش تعطينا ديك النظرة الشابه. Et après هادوك les trous اللي جايين، هادوك القلوب الصغيرة اللي جاية في الوسط، نعاودو نعمروها بال décogel. حاجة سهلة facile ماسيل كما قالك، قد اي مبتدئة كما راهي تشوف هكا ديرها ويخرج لها بالك خير مني. بغيتي كما حنا نقولوا غير قهوة تاع الحشيه، ولا عندك غير ما خاصكش grande quantité، ديري غير نص سطل حبيبتي تاع دهان، ديري غير نص سطل تاع دهان ويخرج لك كمية لاباس بها، c'est pas la peine كاع ديري رطل. بغيتي ديري رطل وديري زوج انواع، c'est-à-dire وحده شوكولاط وحده بيضاء، غادي كي تقسميها كما حنا نقولوا ما تنشفيهاش كاع حتى الاخر بالفرينه، وقسميها عينك ميزانك على جهتين، وحده كمليها بالفرينه والاخرى زيدي لها 3 مغارف ولا تاع كاكاو، ودخلي داك الكاكاو bien في la pâte، ومن بعد زيدي لها الفرينة الا كان خاصها، تولي لك la pâte تاعك بالكاكاو تولي شوكولا، ديريها نوع كيما تبغي. هذه هي، ما تقيدوش بال moule هذا تاع ال cœur اللي درته ولا هذاك تاع اللي جاي على شكل حبه بلوط، على شكل بلوطه، دوك تشوفوه الموديل زوج. ما تقيدوش بهاد les moules، اي moule عندك حبيبتي نوضي شمري على يدك وديريه. انا درت لكم هادو جوج انواع، وانت تقدري تحكمي la pâte ديريها بنفس الطريقة اللي درتها انا اكيد، وتبقى لك في الشيمه ولا في النوع ولا في ال moule، ديري باللي عندك حبيبتي. شوفوا مع التالي كي خرجت يخرج شباب. ولا كانت الكاطو تاعك حامي شوية، activité يدك كانت خفيفة ودرتي له sucre glace، راه غادي يلصق لك غاية. هذا هو النوع اللي قلت لكم زوج تاع البلوطه. هذا تاع البلوطه مش عارفه كل واحد كيفاش يقول له، لا عندكم نتوما اسم واحد اخر بهذا ال moule، خلونا رايكم في التعاليق. تاني اللي ما بغاش يلغى في التليفون ولا وبغى يتواصل معايا هنايا في التعاليق نرد عليك، ما كاش كاع مشكل، نعطيك رابط الانستغرام تحت التعليق تاعك. ما عرفتيش تدخلي لصندوق الوصف باش تديري numéro تاع التليفون، قولي لي راني مهتمة وما عرفتش وين نلقى numéro تاع التليفون، نكتبه لك tout juste تحت ال commentaire تاعك، ما كاش كاع مشكل. المهم البنات، الطريقة الزوجة هي نفس الشيء كما الطريقة الاولى، غادي نسوبودرو le plan de travail بالفارينه ونورقوا عادي، ما نرقوهاش بزاف حتى كي نبغوا نرفدوها تولي تنقرد، ما نغلدوهاش بزاف حتى لدرجة نديرو حبه في حبه ما تقديش حتى تدخليها في فمك. في الوسط كما راكم تشوفوا، ما نقوش عليها الغاز باش ما نحرقوهاش. تقعد هكا شابه جاية في ال doré. كي تكوني تورقي la pâte تاعك وتبدي تطبعي، تما شعلي ال four تاعك وسخنيه، toujours نطيبو من تحت. بعض les sablés ما يستحقوش باش تشعلي لهم من الفوق، juste من تحت وطيب معاك غاية لاباس، ما تقويش الغاز باش ما تنحرقلكش. هنا درت البنات بلعت الحبة بحبه وذوبت شوية شوكولا، وغادي ندير غير نص تاع الحبة في الشوكولا كيما هكا. صابلي بسيط واقتصادي، ما غاديش يكلفك. من بعد من نخلو ديك الشوكولا تاعنا تنشف، نعمرو هذوك les trous اللي جايين في الوسط، ونديروهم هادو الحبيبات ولا كريات تاع gaufrette. هذا فيه ثلاثة انواع، هكا نديرو بوليطه بوليطه هكا للتزيين فقط. هنا انا راح ندير des courgettes تاع كما راكم تشوفوا، هذا اللي يتباع هكا واجد يساعدك غاية، كاين تاع شوكولا، هذا كاين تاع كراميل، كاين كاع الاذواق، كاين كيوي، ليمون، fraise كيما اللي درتها في ال recette الاولى. المهم كاين كاع الاذواق. ومن بعد التزيين يرجع لك ليك انت اختيار حبيبتي، بغيتي ما ديريش هذوك الحبيبات ديري حبه لوزه يجي، بغيتي ديري حبه كركاعه نصها يجي، انتي وما بغيتي. بغيتي ديري مجرد غير هكا des courgettes فوق الشوكولا ديري حبه لوزه ولا نص كركاع يجي، تلزقيها من الهيه في هذيك الجهة الخاويه وين ما كانش الشوكولاتة يجي، ديري خطوط يجي، c'est-à-dire التزيين غادي يرجع لك ليك. انا عطيتك المبدا اللي هو الوصفة، وانت التزيين والديكور انت والابداع تاعك. نتمنى ان شاء الله كان شرحي واضح وكنت خفيفة عليكم، ما طولتش عليكم. تجربوا الوصفة، تخلوا لي رايكم في التعليق ان شاء الله وتنجحوا فيها وتخرج لكم احسن مني. يلا حبيباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه.